السلام عليكم، مرحبا بكم مع وصفات مريومة في قناة وصفات مجربة. موضوع تاع اليوم هو علاج السعال الحاد لبيبي أو الرضع. خصصته اليوم للرضع، مع أنه هذه الطريقة تمشى مع الأطفال الكبار، أو حتى 5 سنوات 6 سنوات 10 سنوات، أي تقدروا تعطوها لأي شخص. لكن الرضع يعني ركزت عليهم لأنه ما يقدروش يتناولوا الحسل أو حاجة ثقيلة، لذلك خصصت هذا الفيديو عليهم. مع أنه عندي 3 وصفات ناجحين اليوم اخترت لكم هذه الوصفة. الوصفات الأخرى إن شاء الله نحطها لكم في هذا الأسبوع. دائما نعطيكم بدائل، إذا ما توفرتش عندكم هذه الوصفات تستخدموا الوصفة الثانية أو الثالثة. المهم، بالنسبة للكبار والصغار راني حطيت لكم وصفات تلقاوهم في قناتي خاصة بعلاج الزكام وعلاج السعال الحاد وعلاج حساسية الصدر. تلقاوهم كامل في قناتي ونحطهم لكم في آخر الفيديو أو أسفل الفيديو إن شاء الله. نخليكم مع الوصفة. نحتاج في هذه الوصفة حبة لفت أو فجل يكون من نوعية الحمراء، يعني ليس أبيض. الأبيض ما نستخدموش، لازم يكون حمر. تلقاوه إن شاء الله. تسووا السطح الحبة تاع اللفت باش ما تطيحلناش، لازم تقعد. احنا واش راح نديرو؟ راح نخوو هذه الحبة من الداخل ونصنعوا فيها ان سيرو. يعني نسوي السطح، يعني تحكموا الحبة تقسموا من الفوق، يعني حوالي باش نعاودوا نغلقوها. شابو كما راكم تشوفوا، كما راني نخدم فيها بواسطة الموس. تنحوها ثم تخرطوا الحبة بواسطة ملعقة صغيرة أو بواسطة اللي يخرط الخضار أو موس. يعني المهم تنحو هذاك اللب. هذاك اللب ما ترموش، تقدروا تميكسوه مع الماء والسكر، يعني قليل من الماء وملعقة صغيرة سكر، وكذلك تشربوه صحي. بعد ما نخوي هذه الحبة نحكم السكر، سكر عادي سكر طعام، نعمرها. ما تعمروش حتى الفوق. يعني انا عندي حبه كبيره دات لي ملعقتين كبار سكر. اذا كانت عندكم حبه صغيره تدي لكم حوالي ملعقه كبيره سكر. عمروها وغطوها، عاودوا غطوها بالقشره اللي نحيناها الفوقانيه، عاودوا غطوها وخلوها عادي في المطبخ. يعني حوالي 3 ساعات الى 4 ساعات تلقاو رجع سيرلو هذاك اللفت طلق كامل الماء تاعو، ذاك السكر تفاعل مع الماء وخرج لنا كامل السكر، خرج لنا كامل المواد اللي نحتاجوها من اللفت، ويرجع ان سيرو كما راكم تشوفوا فيه. انا خليته يعني حوالي 4 ساعات، لقيته ديجا وجدت كما راكم تشوفوا مثل سيرو. واش ديروا؟ تحكموا هذا السيرو تشربوه لاطفالكم. لبيبي مثلا جربوهم ملعقة صغيرة صباحا وملعقة صغيرة وراء الفطور وملعقة صغيرة في الليل. وكذلك بالنسبة لبيبي، لما قدرتوش تشربوهم بالملعقة برفق، فقط ملعقة صغيرة، أو تستخدموا مثل هذه اللي تجي مع الدواء. تساعدكم بزاف في المنزل، تعمروا بها وتشربوا بها أطفالكم، راح تضمنوا أنه يشربوه لكم بدون معاناة. وطريقة الاستحفاظ بهذه الحبة يعني حتكمل لكم يومين تكون كملت لكم، لكن حطوها في الثلاجة بعد ما يذوب ويتفاعل، حطوه في الثلاجة عادي. وتقدروا تستخدموها كما قلت لكم للصغار والكبار. وصفة سهلة وعندها فوائد صحية هائلة، واللفت عنده قدرة على علاج السعال. عليكم غير تبقوا أوفياء للقناة وتشتركوا في القناة ليصلكم جديدي، وجاء من لا فيديو لتعم الفائدة للجميع. وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.